مع البدية بن جديدة كيماركي بيت عالمي اللي بطبيعة الحال المعلق خلاه يبان عادي. وجميلة جدا. نكملوا الماتش. من بعد البيت الفتح دغيا جابوا التعادل ورجعت الماس ماركا الثاني اللي تماركا بطريقة ديال الكبار، بيت اللي باينة خدموا عليه في التدريب. سال الشوط الاول ب2-1. في ال mi-temps الثانية مولوعه جاب تعادل الفتح، ولكن سفيان بن جديدة حاضر في الماتش وكيماركي الثالث والرابع. سفيان بن جديدة اللاعب اللي تظلم في هذا الكان، والركراكي ما حاولش يجربه في الماتشات الوديين واكتفى باللعابه اللي مصابين. بن جديدة من الرجاء قدر يخرج ويحترف في فرنسا في دوري من الدرجة الثانية، ولكن قدر يزيد يطور المهارات ديالو الهجومية ورجع للمغرب عن طريق الماس. بدا معاهم ال saison وكان السبب الحقيقي في النجاح الهجومي ديال الماس. في كل ماتش كيماركي، والماس كيف ما كتعرفوا هاد ال saison رجعت بقوة وكتنافس على مقدمة الترتيب. بن جديدة في الاخر ديال الماتش كياخد الكرة بهاتريك. الفتح واخا خسروا ولكن كان خارج ليهم لعاب حمراء وب10 ديال اللعابة ما رجعوش اللور ولعبوا الكرة، وهذه هي العقلية اللي بغيناها تكون عند المدربين في البطولة.